مرحبا، وصفة اليوم كيكة أكلين. تابعونا، ما انسوا حطوا like جرب، وما انسوا أنا أحبكم كثير. الطبقة الأولى عنا كيك سادة تحضير ترند أحمد الشامي. عنا الطبقة الأولى كيك، هلا سقيها بالحليب المحلى على كاكاو. أول شي نسكب حليب بارد، ظرف كريم شانتيه وزن 75 جرام، كمان فانيلا باكيت، كريمة سائلة كمان وزن 200 جرام، جبنة كريمية كمان وزن 100 جرام. هلا بضيفها فوق طبقة الكيك. هلا خلصت الطبقة الثانية، هلا بحطها بالثلاجة لحد ما تبرد عنا تقريبا. هلا للطبقة الثالثة كمان شوكولا بوزن 85 جرام، ضيف فوقهم معلقتين 3 طعام حليب، وبدوبهم هلا بالميكروويف او حمام مائي. هلا بضيف فوقهم تقريبا ربع كوب علبة كريمة السايلة. بضيفهم فوق طبقة الكريمة. بحطها بالثلاجة لمدة نص ساعة لحد ما تتماسك عنا الطبقة الثالثة. حطيت عندي كوبين، بضيف فوقهم الكاكاو البودرة، هلا بضيف طبقة ال corn flakes، ما تنسوا حطوا like واشتراك شغلوا جرس، bye. أنا أحبكم، الله.